جرح الإمامة لن يسيل دماء، بل سال في الدنيا شذا وسناء، صبغت به العلياء وردة خدها، وبه ازدهى وجه النهى وأضاء. قبلته بفمي شعرت كأنني أحسو العبير وألثم الأنداء. قبلت عزتنا به، قبلت فيه المجد والعلياء. أرثيك يا رأس الحسين بأحرف طهرت، فأمست للخلود رثاء. فبمن أعزي بالحسين وآله الكون يطلب بالكرام عزاء. فلرب أحياء غدوا بفعالهم موتى، وأموات غدوا أحياء. اللهم صل على محمد وآل محمد.